تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي ملفوف. ملفوف ايش؟ محشي ايش؟ رز ولحمة. تعالوا معي نمسك الملفوفة وبناخذ هذا الجهاز ونقوره من تحت شوية صغيرة. هيك حكولي شوية صغيرة، المية ما بتغلي يعني، يا دوب دافية وشوية يمكن شوي ساخنة. وبس ما لما تحط الملفوفة رح تصير تفرد معك هي لحالها. احنا ما عم نسلق الورق هون، بس عم نفكفك الملفوفة مشان نستعمل الورق تبعه. طبعا بهذا الوقت اللي مرتي عم بتجهز الملفوفة، احنا رحنا نجيب لحمة من غزة الصغيرة في المنطقة، بس بعيد عنا، وطلع في مليون شخص قاعد بستنى اللحمة. طبعا ليش بنروح هناك؟ لأنه اللحمة حلال، إذا يعني مش عارفين. بعدين نمسك كل ورقة ونقيم هذا النصاني مشان يكون كتير رقيق كل ورقة. وكل ما صغرت الوراق كل ما قمنا أقل، لأنه بتصير الوراق كتير رقيقة بالأخير. حتى الورقة نفسها ما في إشكالية، شايف؟ يا دوب بتهندسها نقطة صغيرة الزوجة العزيزة. بعدين بتجهزهم كلياتهم، بتحطهم على جنب. ومن هلا بنبلش نسلقهم كتير خفيف، مش كتير، مش عم نطبخهم هون، بس عم نخليهم نطريهم يا شباب، هيك بنخليهم لذيذات الورقات هاي. وبنجهزهم طبعا، او مرتي عم تحاول تلاقي اشي تاني تشتغله، لانه لسه اللحمه ما وصلت، قاعدين نشتغل نجيب هاللحمه. اذا كان في 50 واحد قدامنا، انا وابني الصغير قاعدين نستنى، مش عارفين شو عم نسوي. 50 واحد بده لحمه حلال. بعدين المهم الحمد لله حصلناها. شايف؟ حتى صار ليل، ضوت الضواو، وحالتنا حالة. نزل شوية رز، وهي اللحمة، هي الستار، نجمة الطبخة اللحمة فيها 25%، بحب احكي لكم دهن. وشوية ملح تحط فوقيها، وبودرة الخضار اللي عملناها بالفيديو اللي قبل هاد زمان، والله زمان يمكن 15 فيديو. بعدين البهارات، 7 بهارات فوقيها. هذا اللي بعطيك كل نكهات اللحمة. حط اللي بدك اياه يعني، انت بترتاح فيه. ونكهة البودرة اللي بتحط فيها انت، مرتك، امك، اللي بدك اياه. فلفل، حرك، تحركه لحتى يصير كله متجانس. مشان ايش؟ بلش نحطه ونلفه بالملفوف. تمسكها ملفوفة ملفوفة، تحط الملفوفة، تحط شوية لحمة ورز، وبتحشي. في ناس بيحبوا يحطوا رز أكتر، في ناس بيحبوا يحطوا لحمة أكتر. إحنا إذا يعني مش مبين من عندك، معظمه لحمة، ومرشوش الرز يا دوب، يا دوب شايفينه. والحمد لله طبعا إنها زاكية. بعدين بين كل طبقة وطبقة تمسك شوية توم وبتزت لك إياه هون. بعدين بالاخير طبعا اليوم الثاني صرنا، لانه صار كتير متاخر الوقت، تحط شويه ملح وبهارات الخضار ومية مغلية، وبتحركه بجوباته. بعدين بتصبه فوق الملفوف، ما بتغطسه. هاي معلومة مهمة جدا، احنا ما بنغطسه، بنحط كمان مية ما في اشكالية، بس ما بنغطسه. بعدين بطنجرة الضغط تسكرها مزبوط، بس تطلعها شوف محلاها. هيك هو، شوف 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 شوف. لا مش قادر تشوف، لانه طبعا عم نصور من فوق. هاي شوف، هاي ايدي قاعدين برفعهم، لانه ما حدا بالبيت قدر يرفع هاي بهالمنظر وهالطريقة. يا سلام، خرب الايفون. بتزت عليه شوية ليمون، وبنحط على جنب شوية كمون للي بده يسهل يومه، وانتو عارفين عن ايش عم بحكي. وصحتين يا شباب.